شاكم كل شويه كنرد نض كل شويه كنرد وفيا واحد الدوخه وكنحس براسي سافا با دونك دونك صداع كيروبي كيما قلت اخويا. هاد الوقيته هادي الوقيته اللي مشيتي عند الجندارم واش بالنهار انا كنت كنعيط لهم في التليفون وكان جايه عندي واحد الاخت فاطمه الزهراء اللي عندها جو اجونس ديال تو سكي بوبليسيتي وديك الشيء. كان جايين عندي في الطريق هي وواحد السيد مروان اخ نزار كان جايين عندي في الطريق وقع لهم واحد المشكل في الباغاج ورجعوهم دونك ما جاوش. دونك انا بقيت كنتسنى ساعه جوج ما جا حتى شي واحد جوندارم ما بغاوش يديبلاصاو. يحيى والشكح خرجوا من لا فيلا ما فين مشاو شويه مده شي تقريبا 40 دقيقه ورجعوا وجايبين معاهم الماكله ماكدو ديك الشيء. بقيت جالسه انا كنقول لهم زعما شنو هادشي اللي واقع وي. واسماعيل ما لقيتوش بعدا منين سولتهم فين هو اسماعيل حيت جا معايا قالوا لي اسماعيل راه دار مشكل ودابز معانا وهذا وهرب. قلت لهم كيفاش هرب والفيلا جات في الخلا دونك كيفاش غادي يدير؟ قالوا لي راه هرب خص يكون يعني عنده شي موتوريزي ولا شي لعيب. قلت له كي دار خرج حيت ما كانش عندهم السارود ديال ما لقاوش هما باش يخرجوا من الباب. قالوا لي راه نقز من فوق السور. دونك انا هزيت تليفوني بقيت كنعيط لاسماعيل ما كيجاوبنيش. ديكو عيطت لوطيل سولتهم قلت لهم سمحوا لي ديك الدري اللي كيكون معانا وديك شي واش جا. قالوا لي ايفيكتيفمون راه جا في الصباح بكري ودوموندا الدوبل ديال السارود د لا شامبر ديالك وعطيناه ليه بحكم كنا كنشوفوه معاك. عطيناه السارود ودخل وما تعطلش بزاف في لا شامبر هز خرج من موراها بواحد الوقت قصير خرج بلا اون فاليز وشي ساكادو. الدراري اللي كانوا معايا تما في لا فيلا كلهم بقاو عليا صافي راه باينه هو بداو كيقولوا لي راه يكون شفرك عليها دار المشكل عليها دار هادي صافي. انا بالنسبه لي اسماعيل اللي شفرني صافي. مشيت للوطيل كان جريت دخلت نيشان مشيت لا شامبر لقيت حويجاتي باقي هما هادو كانوا عندي باقي لي كادو اللي جايبه وبزاف د الحوايج عندي تما في لوطيل لقيتهم مازالين. دونك بقيت تنقول انا شنو واش الفلوس تسرقوا ليا من لوطيل واش الفلوس تسرقوا ليا من لا فيلا عرفتي الراس ديالي صافي داخ ما بقيتش عارفه شنو واقع. او ميم طون منين هضرت مع الجيرون ديال لوطيل غوتوا على الدري اللي خدام في لا ريسبسيون والدري طلع عندي كيهضر معايا بقى فيا. دونك انا واحد اللحظه بقيت تنقول سي بون جو في ليسي طومبي. جا بالنسبه لي كاينه سرقه وصافي ما عرفاش داكشي اللي وقع مالوغوزمون. من مور هادشي قلت لك حنا كنعيطوا لاسماعيل ما كيجاوبش. لو لوندوما طلع في واحد اللايف طلع في اللايف بدا كيقول لها شنو داروا لها شنو دارت وشنو وقع ليها. انا عاد سمعت هادشي كنقول هادشي كيعاود اسماعيل ما يمكنش. وعاد عاوتاني الاخ رضا اللي معروف بولتشينويه كان معنا في ابل شي 4 سوايع ابارامون هو معنا في ابل فيديو عاود ليا حتى هو شي تفاصيل وقال لي شنو وقع لك شنو كنتي ديريها شنو كانوا يديروا لك شنو فهمتي. دونك انايا اسماعيل ما كانش كيجاوبني حتى مشيت عند البوليس ودرت عليه شكايه والبوليس منين عيطوا له واستدعوه عاد بان عرف بان راه الامر فريمون القضيه فريمون فيها البوليس. عاد جاوبني في التليفون كنقول له علاش هربتي كيقول انا لا هربت علاش هربت. دونك هو اللي يقدر يعاود لكم داكشي اللي عاود ليا شنو وقع. عاد عاود لي بان راه شنو داروا ليك وشنو فعلوا ليك بان انا راه كنت كندابز معاهم وكانوا كيعايروني وانت راه واحد كيجبدك من هنا واحد كيبوسك من هنا واحد وانت كنتي مرفوعه لواحد الدرجه. قال لي انا اللي كنت كنشرب ما كنتش داير ديك الحاله اللي انت وليتي فيها. قال لي داكو قال لي ما بين قال لي في واحد الوقت قصير ترفعتي وليتي ماشي هي انت. قال لي ما فهمتش ديك الشيء. قال لي وانا بقيت كندابز معاهم حيت واحد كيجبدك من هنا واحد كيجبدك من هنا. قال لي انا ديك الشيء ما عجبنيش بقيت كندابز معاهم وكيترجى ديك يايا كيقول له انت اللي جايبهم راه بكلمه وحده منك ممكن تحبس هذا الشيء كامل. هو كيقول له انت ماشي شغلك بعد منها وجاتك الغيره. المهم شي كلام هذا الشيء. سمحي لي الا قاطعتك بعدا وما خليتيش تكملي. كاينين بزاف ديال النقاط غادي نتحاوروا عليهم كاينين بزاف ديال النقاط غادي نوجههم ليك. ندى حسي كانت معنا في لوطيل قبل ما يوقع هذا الشيء. انا ما كنتش كما قلت لك ما كنتش عارفه نهائيا شنو واقع. انا تخو نوار ما عارفاش شنو واقع بالنسبه لي قلت غير سرقه حتى حيت هذا الشيء شويه طول مع البوليس وبحكم انني انا في الاول كنت دايره شكايه غير ديال السرقه ومن بعد عاد مشيت عاودت ليهم كملت لهم لا سويت قلت لهم ابارامون راه ما كايناش غير السرقه راه كاين بزاف د الحوايج وقعوا في ديك الليله اللي خصني دخلت عند السيدات وكيله الملك وشرحت ليها وعاودت ليها ديك الشيء كامل. باردون دونك عاد فهمتي
عاد بديت كنشوف هما كيطلعوا في اللايفات مع داكشي تعطل، بداو كيطلعوا في اللايفات وبداو بوحديتهم كيعترفوا بزاف د الحوايج. دونك انا في اللايفات زدت كنفهم بزاف د الحاجات، وليت كنسمع بزاف د الحاجات اللي انا ما عاقلاش عليهم نهائيا. فوالا ديك الوقيته انت ما عقلاش عليهم. بزاف ديال اللايفات كنشوفوا انك مثلا كنتي في ذاك اللايف بالذات كنتي يعني كتحاوري مع ناس واش هادشي عاقل عليه ولا ما عاقلاش عليه. هو قضيه مثلا الوقيته اللي كنتي كتدخلي معاهم الطوارئ كل واحد كان عاقل على حتى شي حاجه من هذا الشيء، وانا امبوسيبل ندير شي حاجه بحال هذا الشيء سيرتو مع ديك النوع ديال الناس ولا مع حتى شي واحد. امبوسيبل، انا كنعرف راسي كيفاش دايره، وانا متاكده هذا الشيء اللي وقع ليا ماشي شي حاجه جات باغازار. هذا الشيء كان مدروس ومخطن ليه، لان منين دابا فهمت علاش كان كيقول لي ما تجيبيش معك اسماعيل، اجيب بوحدك، علاش ما تخليش الدراري مع اسماعيل وتجي، علاش يعني هذا الشيء اخويا اقسم لك يمينا بان هذا الشيء كان مخطن ليه. وانا الحمد لله عندي الثقه تامه في البوليس ديالنا دونك انا عارفه الحق ديالي غادا ناخذو سواء اليوم سواء غدا، مي حقي غادا ناخذو. هذا الشيء نورمال الخدمه ديال البوليس ما نقدرش انا نزيد نقول شي حاجه اكثر. مشكورين يعني رجال فرانشمون شنقول لك فريمون واحد السيده اللي عطاتني وقت، وكل مره كنرجع عندها نهضر معاها كتعاود تعطيني وقت وكتشرح لي وفهماتني مزيان، لان انا كنت كنقول علاش هذا الشيء خدا وقت، علاش هذا الشيء تعطل. مي انا في الاخر فهمت بانني انا في الاول كان عليا كنت عارفه كنت غادا في الاول كنت عارفه هذا الشيء اللي وقع ليا ومشيت ديريكتومون ودرت شكايه بهذا الشيء كامل، كان هذا الشيء يكون ديجا خدا المجرى ديالو فوالا. واحد النقطه بالذات باغي كنشوفوا لي لايف دابا كيدور ندى حسي وديال الشكوحه ديال مول الجدران انهم انا الحاله ديالي راه ربي اللي عالم بها. انا جيت على اساس نقضي عطله الصيف مع وليداتي، باقا ما شفتش لحد يومنا هذا باقا ما شفت حتى شي واحد من عائلتي. الوالده ديالي وخوتي شافوا هاد اللايفات وسمعوا هاد الهضور. الوالده ديالي حالا راهي ناعسه في كلينيك في مدينه الرباط وانا النفسيه ديالي ربي العالم بها. الناس اللي دايرين بيا اللي كيكونوا معايا منهم شهرزاد باطمه ونيبالا والاخت صوفيا بوستاني هما اللي كيكونوا معايا واللي مساندني، هما اللي عارفين، هما اللي شافوا الحاله ديالي وعارفيني كيفاش مي كنحاول نبقى واقفه، لان الا طحت انا راني داخله في واحد ديبرسيون توتال باسكو هادشي ماشي ساهل وما تبغي ما كنتمنى حتى شي وحده. وسورتو بعض المرات كنشوف شي كومونتيرات كنشوف شي هضور شي ناس ما عارفينش شنو واقع اكزاكتومون كيحكموا على بنادم، مي بون معليش كنقول مع الوقت غادي يفهموا. بيان سور شنو يقولوا انا ولدي من ديك النهار وعينو مريضه ومنفوخه ليه حمراء، انا ما عارفاش شنو ديتو للطبيب شريت له الدواء وديك الشيء وما عارفاش. حتى سمعت في واحد اللايف بان راه ولدها ناض وعينو كانت منفوخه، صافي ولدي جاب من ديك لا فيلا جاب انفيكسيون. ايماجين واش انا ولدي عايجي لعندي وكيقولوا لي ولدك راه ناض ومشى السيم ورجعوه نعسو، وانا يعني كنت في حاله طبيعيه نسمح لهذا الشيء؟ راه امبوسيبل. وانا الحمد لله الناس اللي مقربين ليا واللي كيعرفوني عن قرب عارفيني كيفاش دايره مع وليداتي، وعارفني انا اصلا فيا مرض الوسواس. اي حاجه وليداتي راه لا مشيت معاهم للبحر كنبقى حداهم نمشي معاهم شي بلاصه، امبوسيبل نشوف ولدي بديك الحاله وما ندير والو. دونك كل شويه كيتصلوا بيا قلت له شوف يحيى انا غنعطيهم النمره ديالك باسكو ما يمكنش. شوف لي زابيل، شوف لو نومبر دابيل اون ابسونس. دونك شوف لو نومبر دابيل. كنت ناعسه كنقول له والله هادي فين دنيا فين تشوف واك روفيتا مازال ما صونع عليا، كيقول لي مازال ما صونع عليك. قلت له دابا يصونع عليك حيت ما بغاش يعطيهم النمره. المهم افلام وبزاف د الحوايج، وعندي هنايا لي زابيل، عندي بزاف عندي كل شيء في التليفون الحمد لله. و هادشي كامل كلشي كان كيدور فيا وكلشي كان كيقول لي اش كطلعي مع ديك النوع ديال الناس علاش كتدافعي. انا كنت كندافع على واحد الانسانه لان كانت كتهضر معايا في بريفي وكانت كتبقى تبكي عليا وكتقول لي ما عندي حد، كانت كتبقى فيا
وشحال من مره صيفط لها وما عندي لي بروف، صيفط لها بزاف د المرات، تعاونت معاها بالفلوس ملي كانت جرات عليها الام ديالها وعيطات ليا هي ونزار وقالت لي راني محتاجه وراني في الزنقه، راه باقي عندي الاوديوات وباقي عندي لي ميساج، باقي عندي كل شيء، وصيفط ليها تعاونت معاها باش كرات يعني انا كنت ما كنتش كنشوف داك الشيء اللي هو فريمون فيها. انا كانت كتبان لي واحد الانسانه مسكينه راه امها ظلماها، امها واخده لها، امها دايره لها، كانت كتشكي لي. مي منين جيت وشفتهم عن قرب تا علاقه مع داك الشيء اللي كنت انا راسمه في الدماغ ديالي. انت دنيا مثلا عندك الجرأة تكلمتي على الموضوع ديالك، كاينين الناس ضحايا اخرين واقع عليهم مشكل مع هاد الناس؟ سي شوف خويا، ديجا ديك الليله لو لوندومان معانا ما كنتش باقا، ما مشيت لعند البوليس عند لا والو، كنت باغا نفهم، كنت كنهضر مع يونس ويونس عاود ليا وعندي كل شيء مسجل، حيت انا خديت لا بيرميسيون من عند البوليس اولا باش سجلت، قلت لهم واش عندي الحق نسجل، قالوا لي عندك الحق، دونك عطاوني الحق باش نسجل. قال لي راه كانوا قسطارين تما مع شي بنات جابوهم وتكرفصوا عليهم، قال لي انا اصلا ملي شفت داك الشيء، قال لي ملي شفت داك الشيء بعينيا، قال لي وليت خايف، قال لي انا كانت عندي واحد 400 اورو اللي باقي عندي وليت خايف عليها، وكيفاش عذبوا ديك البنات، واللوندومان ما سدوا عليهم الباب، ما بغاوش يخليهم يتخرجوا. انا كنتمنى من هاد البنات فرانشمون يدخلوا يتواصلوا معايا وتا هما يديروا شي حاجه، باسكو الا هي سكتات وانا سكت وحده اخرى سكتات راه تولي السيبه، لان سي با لا بروميير فوا. شوف ماشي اول مره هاد الشيء ابارامون داير النو وفاعل النو، مي هادشي خصنا نلقاو له حل، خصنا نحبسوا هاد الشيء، حيت هاد الشيء اللي وقع ليا انا ما نتمناه حتى شي بنت اخرى يوقع ليها. القضاء المغربي اللي هو القضاء اللي كنتيقوا فيه، كذلك أكيد. رجال الامن شنو توجه لهم رساله، يعني تبغي تقول لهم بلي حقك خصك تاخذ؟ بيان سور لا نقول لهم راني قلت ديجا للسيده الوكيله اللي دخلت عندها واللي سانداتني ووعدتني بان ان شاء الله، وفعلا سي فغي دارت شي حوايج قدامي، راه دارت اتصالات وعيطات يعني الدوسي ديالي راه ما ساكتينش عليه، وان شاء الله كنتمنى من الله ومن الفرقه الوطنيه دير الخدمه ديالها وتاخذ ليا حقي باش هاد المهزله هذه توقف هنا. نتمنى نكون انا هي اخر وحده ما تعاودش هاد الشيء مع شي بنت اخرى.